جوه الجمهور ده ليهم رغبه في التوليع. طب ما تشوفوهم بقى، وانا بقول شوفوهم. ادي الجمهور هو نزل طبعا، يعني محدش عمل حاجه، محدش ضرب ولا عمل زي ما انتم شايفين، لكن مظهر مش حضاري، لان ده اثناء المباراه. يعني ده اثناء المباراه كان فاضل فيها تلت ساعه او حاجه زي كده. طبعا الحكم صف منظر يعني. شوف بص مستنزلين حديقه الأورمان، فاضل هو ياخد له بقى كيس ترمس بقى ويقعد على الارض يقزقز. يعني مش ممكن، ده ملعب كوره، ده ملعب. هم ما حصلش اعتداء من حد عشان برضو نبقى عندنا صراحه في الحوار. ده نازلين يتصوروا مع اللعيب، كل ده ودي، وحتى النزول ودي بس مش شيك، لا يعبر عن جمهور اسكندريه يا اخوان. اللاعب ما بكملش الماتش، وقف مع الشباب الالتراس يتصور اهو بتاع مش عارف. هل يليق بملعب كوره يبقى كده؟ انا بقول انه ما حصلش ادنى درجات العنف اطلاقا في اي حاجه، لكن الشكل مش حلو. الشكل مش، ادي اللعيب طلع وادي الجول كيبر طالع والماتش ما كملش. طب لمصلحه مين؟ وانا متاكد ان الشباب ده اللي نزل ممكن ياخد الكره ويعمل تقسيم اهو. اخدوا الكره بيقولوا لهم يعملوا تقسيمه مع بعض بقى، اللعيبه تخرج بقى تمشي والجمهور ينزل يلعب في الملعب. وقفات وده بقى منتدى، ودول مع بعض ودول مع بعض ومش عارف ايه، والشرطه سابتهم انزلوا بقى انبسطوا في الملعب. لا يا اخوانا، مش ده جمهورنا اطلاقا اطلاقا. حصلش حاجه طبعا، وادي حتى الجول كيبر واقف، ده امير اعتقد، مش ده امير يا جماعه؟ امير عبد الحميد واقف عادي، واقف والجمهور واقف معاه، ما فيش حاجه يعني. يعني ما حصلش حاجه بمعنى كلمه حاجه، وانتوا فاهميني. ولكن مظهر مش حلو، مظهر فيه غوغائيه، مظهر ما فيهوش تحضر، لا يعكس اطلاقا الجمهور العظيم اللي انا اعرفه. وبص خلي بالك، وقفوا بداوا يشوطوا ايه، بداوا يشوطوا على الجول اهو، ده جمهور اللي بيشوط. والجول كيبر بتاع اسكندري بيشجعه بوقف يصد. ايه ده؟ بنهزر ولا هاني سليمان واقف، واحد تاني من الجمهور نازل بيشوط على هاني سليمان واقف معاه بيصد؟ لا بقينا ما بقيناش بقى في جنينه الأورمان، لا، ده احنا بقينا في القناطر الخيريه، بقينا في القناطر الخيريه. وبعدين الجزار هيعمل لقاءات هنشوفها اكيد في الفاصل دلوقتي. طيب ده مظهر لا يليق. وانا بناشد جمهور اسكندريه الحبيب، وهو يعلم كم الحب اللي انا بأكنه او اللي احنا بنكنه لجمهور اسكندريه، ده ما يليقش اطلاقا بيكم ولا بتحضركم، ولا المظهر اللي انا شايفه ده والشماريخ، ولا بالهتافات اللي صدرت ضد رجال الشرطه اللي جايين عشان يأمنوكوا وجايين عشان يحموكوا. وسيبكم من الماضي، واذا كان في وسطيكوا ناس بتزقكوا اعرفوهم. اذا كان في 3 4 بيلفوا عليكم في البيوت او على القهاوي وانتوا قاعدين يقولوا لكم يا اخوانا في الدقيقه كذا الهتاف بتاعنا هيبقى كذا ويحفظوكوا، وفي الدقيقه كذا هنولع الشماريخ الفلانيه، وفي الدقيقه كذا، اعرفوا ان دول مش مصريين، وان دول ناس بيخربوا بلدكم. ما نبقاش عاملين زي نظريه القطيع اللي يجري كلنا نجري وراه. كل واحد فيكم عنده دماغ ربنا اداهاله وعنده عقل يفكر بيها. ما تبقاش تابع، ما تبقاش تابع لقله. الله اعلم بيعملوا كده ليه، الله انت ما تعرفش. هل بيعمل كده ثورجي؟ الله اعلم. ولا بيعمل كده قابض؟ الله اعلم. ولا بيعمل كده عشان له قرايبه بلطجيه عايز ما يبقاش في شرطه؟ الله اعلم، الله اعلم. لكن في كل الاحوال سمعنا بيقولوا ايه يا سيدي؟ بيشتموا، عشان كده قطعنا عليهم الصوت. ده عيب، ده عيب. طبعا اللي بيشتم وهم بيرددوا وراه ده كاتب الكلام. وبعدين الشباب ده كله صغير، ده كلهم صغيرين. ده النيابه حولت مش عارف 8 ولا 9 لمحكمه الطفل. محكمه الطفل، معقوله الكلام ده؟ فطبعا مع الاسف الشديد 3 4 رؤوس هم اللي بيكتبوا الكلام، هم اللي بيحفظوا الشباب الصغير ده. والشباب الصغير فاكر ان دي وطنيه، دي مش وطنيه، دي ضد الوطنيه. اللي انتوا بتعملوه ده مش مع البلد، ده ضد البلد. ده واحد بيسقف ما هوش عارف بيسقف ليه. واحد فاهم ان دي وطنيه، دي مش وطنيه. اللي انتوا بتعملوه ده ليس بالوطنيه، ده ضد الوطنيه وضد البلد. عدم وجود الشرطه معناها ان البلد غير امنه. مين وطني يحب ان البلد تكون غير امنه؟
اي حد بيعمل اللي احنا شفناه ده اوعى تفتكر ان انت بطل. لا، ده انت خاين للبلد، انت مش مع الوطن، انت ضد الوطن. لازم تبقى عارف كده كويس، وكلنا شايفينك كده. وما تخليش 3 4 5 يقودوك هذه القيادة الغير أمينة. والله أعلم وراهم إيه، والله أعلم وراهم إيه. واحد تاني بيتكلم على إنه مش عارف مين محبوس ومين مش محبوس. القانون يأخذ مجراه، وإلا هنتحول إلى بلد الرعاع، هنتحول إلى بلد الغاب، يحكمنا قانون الغاب. واحد بالقانون اتحبس، فاحنا بالطريقة دي هنطلعه. مش هيطلع لا هو ولا غيره، مش أنا معرفش هم يقصدوا مين، لكن لا هو ولا غيره هيطلع بدون قانون. ما تمناش يا محمد ان احنا نطلع الصوت، ما تمناش ان احنا نطلع الصوت.